بسم الله والصلاة والسلام على أشرف خلق الله. اللهم صل وسلم وبارك عليك يا حبيبي يا شفيع يا رسول الله. ازيكم يا حبايب قلبي؟ يا صباح الفل والرضا والياسمين والتفاؤل وصباح كل حاجة حلوة. على مين؟ على متابعينا اللي هم المحترمين اللي بيشتغلوا على الراس، على الناس العسل، الناس الكويسة، الكومنتات الجميلة جدا اللي احنا شفتها وانبهرت بيها. ربنا يكبر بخاطركم ويجعله في ميزان حسناتكم كل كلمة حلوة انتوا قلتوها وكل دعوة صادقة من قلبكم قلتها لخالقكم حنان. ربنا يكبر بخاطركم دنيا واخره يا اعز واغلى متابعين في الدنيا. طبعا احنا بنبارك للطلاب بتاع الثانويه العامه، ربنا يتم عليهم والف الف الف مبروك لطلاب الثانويه العامه بالنشاط والهمه والدرجات الجميله اللي انا شايفاها النهارده على التليفونات. ربنا كده يحقق لكم امانيكم ويصلح حالكم وتبقوا كده في اعلى المناصب، اللهم امين يا رب العالمين. وبقى عندي كده لمحمد حسام لما اشوف الثانويه العامه كده واشوفه جايب الدكتوراه وابقى فرحانه بيه ومنبهره بيه كده زي ما انا شايفه الدرجات على التليفونات جميله جدا جدا السنه دي. وفعلا لكل مجتهد نصيب، واللي بيجتهد والله العظيم ربنا ما بيضيعش تعبه فعلا. واحنا عارفين ان الدراسه ما فيش تعليم في المدارس، هو الركع على الدروس بس. الجدع اللي يجتهد ويذاكر ويبقى عارف مصلحته فين. انتوا عارفين الايام دي ايام صعبه جدا جدا جدا، والواحد اللي بيجتهد وبياخد شهاده كويسه دي اللي بتوظف ويقدر يفتح بيت في الايام اللي احنا فيها. وربنا يحقق لكل واحد ما يتمناه، والف مبروك كمان مره للثانويه العامه. وبدعي لمين؟ لاهل فلسطين وغزه ان ربنا يا رب يحميهم وينصرهم على من يعاديهم ويصبر كل مجروح ويرجع كل غريب من غربته لبيته والاهل وعياله. يلا بينا نسمي الله ونصلي على افضل رسول الله ونشوف الروتين بتاعنا النهارده هيبقى ايه. معانا كذا وصفه هنعملها النهارده. وصفه ايه؟ يلا بينا الاول نشوف اول وصفه هنعملها. انا معايا الكشري اهوت، غسلت الكشري بتاعي. الكشري ما بيتنقعش، انا ما بنقعوش، في ناس بتنقعه بس انا ما بنقعوش، انا بغسله وبولع على طول اهو. بسم الله الرحمن الرحيم. انا غسلته وحطيت له ملحه وعقدت الرز بتاعي، وكل واحد عارف عقد رزه. في رز بيقبل الميه وفي رز ما بيقبلش الميه، فالرز بتاعنا انا عملت العقد بتاعه زي ما انا بعمله على طول. ومعايا شويه بطاطس. السنه دي البطاطس هي اللي كسل. الواد يا زينه بيقول اتكسرت. عندي شويه بطاطس باقيين من البطاطس اللي احنا كنا جايبينها. بصراحه البطاطس السنه دي ربنا يعوض على اصحابها، بتضرب مسافه بتضرب مسافه ثانيه. بس انا همسك البطاطس ديت اللي باقيه عندي نضفتها، هشيل الوحشه اللي فيها ونعمل بطاطس النهارده مسلوقه. ويلا بينا حبايب قلبي نخش على الفيديو بقلب جامد. ويلا حبايب قلبي شجعونا وشجعوا حضراتكم عنده بالكلام الحلو والكومنتات الحلوه اللي زيكم يعزوا اغلى متابعين في الدنيا. قلبي كان عندك كميه التوم ديت، لقيت التوم بتاعي يفرغ. شوفوا كان بدا يصفر وهيبوظ ازاي اهو. فمسكته قشرته وهنمسكه نضربه في الخلاط ونخزنه مع بعض. هيقعد معانا بقى من السنه للسنه لغايه ما نخلص الكميه او لغايه ما نستخدمه ويخلص معانا. بس خساره تبقى انت شاريه التوم بقد كده وتسيبيه لما يفرغ منك او يصفر منك وتيجي تستخدميه ما تلاقيش وتمشي تلف على جارتك، يبقى حاجتك عندك وتلف على جارتك. لا، خليكي شاطره وجدعه وامسكي التوم بتاعك. الايام ده التوم بيفرغ، فتعملي تمسكي تقشريه وتنضفيه وفي الخلاط وتفرميه. يلا حبايبي زي ما انتم شايفين ادي التوم بتاع كميه التوم اللي انا وريتها لكم. انا حطيت عليها نص كيس ملح وحطيت عليها ربع كوبايه زيت. ليه؟ عشان الزيت بيحفظها والملح برده بيحفظها. وده معايا برطمان نضيف وناشف اهو، مش مبلول ميه، ما يبقاش مبلول ميه، ناشف يكون عندك او عايزه تغسليه اغسليه ونشفيه حلو. وهمسك التوم كده بسم الله الرحمن الرحيم. طبعا التوم ده انا هحطه في الفريزر، دي الخزين بتاع التوم اهو. حابه برده في ناس بتحب تقشر التوم وتعينه، بس احنا الامانه عملناه قبل كده وبرده كان حد شرع علينا بس جينا نطلعه لقيناه ميه كله ما عرفناش نستخدمه وباظ مننا اهو. شوفوا احسن ما تطلعي تشحتي من جارتك او تقولي هاتيلي وتسيبي تومك يبوظ وحاجتك تبوظ. ليه؟ طب ما انا بايدي اعملها وحاجتي تبقى عندي ما اطلعش احتاج حاجه من حد. الامر ما يسلمش. يوم الدنيا زي ما انتوا عارفين الدنيا صعبه، يوم معاك ويوم ما معاكيش اهو. حاجه سهله وبسيطه ما خدتش مني وقت. شوفوا مش هرجع احط بقى على وشه زيت ولا حاجه لان انا كده كده حطيت عليه زيت وملح. ادي اول برطمان هعبيه. طبعا ما عادش عندي براطيم كبيره تاخد بقيه الكميه. معايا معايا كيس اهوت من بتوع التلاجة البلاستيك الشفاف ويكون نضيف، وهنزل بيه بردك اهوت ببقيه الكميه بتاعتي
زي ما انتم شايفين كده يا حبايب قلبي اهو. بقت الكميه اللي انا عملتها اهو. وطبعا امي برضك نصحتني وقالت لي برضك يا شوفوا احنا بنتعلم وبنتعلم، والواحد ما بينزلش من بطن امه متعلم. احنا قبل كده خزنا الثوم في قلب الفريزر، نضفناه وخزناه بس كان بقشره، وجينا نطلعه لقيناه مصفر وملوش اي ريحه ولا اكنك بتحطي توم على الطعام. لكن دي لما بتخزنيه وتضربيه وتحط عليه شويه زيت وتحط عليه شويه ملح وتيجي تطلعيه اكنك لسه فرماه الوقت دهوت، وتشم ريحته تلاقي ريحته في الطعام جميل جدا. وجربوه. وطبعا اللي جربه برضك وكان بيقشر وطلع معاه صحيح 100% وكان حلو، يبقى كده يبقى العيب في التلاجة بتاعتنا. بس احنا بنتكلم بناء ان احنا جربنا التفريز بتاع التوم بالطريقه ديت وبالطريقه اللي هي بقشرها، وما صحتش معانا ابو قشر في التخزين، لانه لا كان ليه ريحه ولا كان ليه اي معنى. وغير كده كانت حبايته بتبقى صفرة نفس الحبايه اللي انا وريتها لكم، وانا رايحه اضرب التوم بتاعي في الخلاط. فيلا بينا حبايب قلبي. شوفوا برده كده انا مسكته كده عشان يبقى ما ياخدش مني مكان في التلاجة، واحطه اهو. وده البرطمان التاني اهوت زي ما انتم شايفين، ودي كان جزء من الفيديو بتاعنا. طبعا حبايب قلبي تعرف ما اقول لكم برغم خليكم معاكم عيانه بس مش فارق عليها كلامي، بس هقول لكم هي البركه في الدار وهي بتنصحني بالطرق الجديده. قالت لي البرنجان تعملوه بطريقه المطاعم. يا امي ازاي بطريقه المطاعم؟ قالت لي كده هي برضك هي البركه، وزي ما هي بتعلمكم هي بتعلمني. مش عيب ان انا اقول انا اول مره اعمله بالطريقه ديت، هي عملته بطريقه مختلفه قبل كده قدام مني، والمره ديت قالت لي اعمليه بميه زي المطاعم بالظبط. حطي لي ميه وعليها نقطه زيت وشويه ملح ونفره خل اهو. شوفوا. وهسيب الميه لما تغلي كده مع بعض بالملح وبالخل وبالزيت. كنا انا جهزت البرنجان بتاعي اهو. انا طبعا مش عامله برنجان كتير، على قد على قد اللي بياكلوه بس. وهي بصراحه الدكتور قايل لها بقى تاكلي مفيش اي حاجه فيها زيوت، كل حاجه تاكليها خاليه من الزيوت عشان خاطر انتوا عارفين الظروف اللي عندنا. فاحنا هنمشي بالقانون اللي الدكتور بيقوله. انتوا عارفين الواحد هو طبيب نفسه. ازاي طبيب نفسه؟ اما يكون الدكتور منعنا عن شيء ما نجريش عليه او نتعداه عشان خاطر ربنا يعافينا ويشفيها ويشفي كل مريض من المرض. يلا حبايب قلبي اقول لكم الفيديوهات من غير ما عبده بتبقى ناقصه حاجات كتير جدا جدا. وهقول لكم برضو على حاجه، احنا معانا فيديوهات متراكمه قديمه هحاول ان انا منتجها، لان الايام اللي فاتت بامانه انا كنت بقى ملبوخه بالبيتي، وكان عندي فرح برضو، كان عندي قرايب جوزي وتعب امي، فما عرفتش انزل امنتج الفيديوهات. بس ربنا كده يروق بالي كده واقعد امنتج الفيديوهات اللي فاتت، لان محمد حسام كان برضو بيشتغل زي ما انتم عارفين ولسه بادئ يقعد عشان خاطر الدروس. فالفيديوهات بتاعت خليكم مع عبده وذكريات خليكم مع عبده معاكم في الفيديوهات لازم نجددها مع بعض، وننشر فيديوهات خليكم مع عبده ونرجعكم مين لحب خليكم مع عبده والابتسامه بتاعتها الجميله، وادعوا لها بالشفاء العاجل عشان ترجع تطلع معاكم في الفيديوهات بحب وبتفاؤل وبتقى. بعد الميه بتاعتي غلت نسمي الله ونصلي على رسول الله عليه افضل الصلاه والسلام. وهننزل بالبرنجان بتاعي اهو. البرنجان ده بقاله اسبوعين عندنا والله اهو، بس ما كناش الدنيا تلاهي اتلبخنا وما عملناش، بس الحمد لله انه ما جرالوش حاجه. وعندي البيض بتاعي بسلقه اهوت، ومعايا برده كده الرز بتاعي اهو، الكشري بتاعي، حاجات فاخر من الاخر. وعندي بقى والجوده بالموجوده واللي اسمه ربنا هو اللي هيكون. ونشوف النهارده هنعمل غدا ونروح نقدم الغدا لخالكم عبده على طبق من فضه. وقولوا لها كده في الكومنتات قومي يا ام عبده قناتك، احنا مش عايزين عقل، احنا عايزينك انتي، عشان صعبان عليا وقف القناه اليومين اللي تعبانه فيهم. وبصراحه هي بتعمل حيويه ونشاط وحب ودفء في الفيديوهات، فكلكم تقولوا شجعوك. يلا شجعك يا ام عبده، قومي اتركي العيا وقومي اطلعي تاني بفيديوهاتك الجميله وبالحب. عن دي عباره عن شطه حمراء في اللي هو الفلفل الاحمر اللي هو زي الفلفل ده كده، وعباره عن توم كزبره كمون برضو حاطين نطر شطه بس بسيطه حاميه وزيت. ادي ديت الدقه بتاعتنا اللي هو التمليحه بتاعتنا. وده معايا البرنجان بتاعي. شوفوه بعد ما عملته جميل ازاي وسهل اهو بعد ما استوى. همسك بقى الدقه بتاعتي كده بالراحه كده اهو. انا مش هكتر التمليحه بتاعتي فيها، وانتوا عارفين والله انا قاعده لا بيا ولا عليا، لقيت واحده حبيبه داخله علي داخله تزور من خليكم مع عبده. واقول لكم على حاجه، اللقمه بتنادي اكلها والله يا ولاد، مش شرط يعني الواحد بيبقى عامل حاجه كده ومش عامل الحساب ان حد يخش وتلاقي اللقمه بتنادي اكلها. وربنا يجعلها مفتوحه بحس امي وحس اخواتي اللهم امين،
وتفضل كده ايه الخير دايما موجود فيها اهو. ادهوت. ومعايا ايه؟ ليمون. الليمون يا ليمون، ليمون يا ليمون. ومعايا ادي الليمون اهو زي ما انتم شايفين برضو كعصر اهو. بسم الله الرحمن الرحيم. شوفوا، حابه تحط بقى فلفل الوان وفلفل اخضر وده، بس انا برضك عشان ابقى صريحه معاكم نبقى ماشيين مع بعض بالصراحه، انا ما عنديش فلفل الوان ولا عندي ما عنديش الا فلفل اخضر. فلفل الالوان دي بجيبه ايه ما اكون مثلا رايحه اعمل كبده كده، وانا ما رحتش السوق بقى اليومين دول، وما نروح السوق هنجيبه مع بعض ونعمل برضك ايه افكار وفيديوهات مع بعض يا حبايب. والله العظيم ريحته جميله. انت عارفه خليكم معاك دلوقتي هتاكل وتدعي لي، بس ايه في شطه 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 اهو. شطه يا اوشو. واد يا الزق. حراق. انت كل منه عشان الله. مش هتاكل منه عشان حراق؟ يلاقي معدمك ابدا اهو يا حبايب قلبي زي ما انتم شايفين. برضك ايه استنى هشيل بقى البذر ده اهو اهو. ومعايا برضك حبتين طماطم. قولي له حبايه طماطم. شوفوا نزوقها كده عشان نفتح نفسها كده وهي قاعده مع ضيفتنا كده، حاجه تشرف، حاجه لوز العنب يما، لوز العنب اهو. شوفوا ايه رايك يا محمد يا حسام؟ حاجه فاخر من الاخر صح؟ ومعايا 3 قرون فلفل اهو. هتقولي انت عامله 3 قرون بس، انا عامله 3 قرون على قد انا وولادي زي ما انا قلت لكم. امي مش هتاكل منه، انا عامله بس على قد انا وولادي الفلفل دوت، والضيفه اللي دخلت علينا هنعزم عليها بالغدا اهو. مش هكتر لان ولادي ما بياكلوش الحاجه الحراقه. ايه رايكم بقى في الفكره النهارده؟ عندي النهارده كذا فكره. عملنا كشري، وعملت التوم هريسه التوم اللي هو ايه هيتخزن معانا من السنه للسنه، وعملت البرنجان المسلوق والبطاطس. ما هو الكشري شامل من كله يا محمد يا حسام. البطاطس. لا والبطاطس يا محمد يا حسام مش هزعل. يلا حبايب قلبي نكمل الغدا بقى وايه ونسمي الله ونصلي على الرسول. بقى حبايب قلبي دي السفره بتاعتنا، سفره بسيطه وخفيفه وكذا معلومه النهارده. وده الرز بتاعي اهو، وده البطاطس بتاعتي، وده السلطه بتاعتي، وده الفلفل والبرنجان اللي احنا عملناه مع بعض بطريقه المطاعم، والبيض والمخلل. والله يدومها علينا نعمه ويحفظها من الزوال. ما تنسوش بقى في اللايك والشير وتفعلوا الجرس ويوصلكم كل جديد من يوميات حنان داوود. والسلام ختام.